نعم. من يبدأ؟ سلمان. من يبدأ؟ يبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور محدثاتها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بسند المتصل منا إلى الشيخ الإمام الإمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحج أبي عبد الله محمد إسماعيل بن إبراهيم بن مغيرة بن شعبة البغدادي الجعفي اليماني البخاري صاحب الكتاب. اللهم انفعنا بعلومه وعلومه، آمين يا رب العالمين. أنه قال: باب اتيان اليهود النبي صلى الله عليه وسلم حين قدم المدينة هادوا صاروا يهودا. وأما قوله هدنا تبنا هائل تائب، وبه قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا فروة عن محمد عن أبي هريرة النبي صلى الله عليه وسلم قال: لو آمن بي 10 من اليهود لآمن بي اليهود. وبه قال حدثنا أحمد أو محمد بن عبيد الله الغلاني قال حدثنا حماد بن أسامة قال أخبرنا أبو عميس عن قيس بن مسلم عن طارق بن شهاب عن أبي موسى قال: دخل النبي صلى الله عليه وسلم المدينة وإذا أناس من اليهود يعظمون عاشوراء ويصومون، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: نحن أحق بصومه، فأمر بصومه. وبه قال حدثنا زياد بن أيوب قال حدثنا هشيم قال أخبرنا أبو بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال: لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة وجد اليهود يصومون عاشوراء. المدينة حين قال: لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة وجد اليهود يصومون عاشوراء، فسئل عن ذلك فقالوا: هذا هو اليوم الذي أظهر الله فيه موسى وبني إسرائيل على فرعون، ونحن نصومه تعظيما له. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نحن أولى بموسى منهم، ثم أمر بصومه. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه قال حدثنا عبدان قال حدثنا عبد الله عن يونس عن الزهري قال: أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن عبد الله بن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يسدل شعره، وكان المشركون يفرقون رؤوسهم، وكان يسدل ويسدل كلاهما، يسدل ويسدل، يسدل وسدل يسدل. وكان أهل الكتاب يسدلون رؤوسهم، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يحب موافقة أهل الكتاب فيما لم يؤمر فيه بشيء، ثم فرق النبي صلى الله عليه وسلم رأسه. وبه قال حدثني زياد بن أيوب قال حدثنا هشيم قال أخبرنا أبو بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال: هم أهل الكتاب جزأوه أجزاء، فآمنوا ببعضه وكفروا ببعضه. بسم الله الرحمن الرحيم. باب إسلام سلمان الفارسي. وبه قال حدثني الحسن بن عمر بن شقيق. إسلام سلمان الفارسي. باب إسلام سلمان الفارسي. وبه قال حدثني الحسن بن عمر بن شقيق قال حدثنا معتمر قال أبي قال حدثنا أبو عثمان عن سلمان الفارسي أنه تداوله 11 من رب إلى رب. وبه قال حدثنا محمد بن يوسف البيكندي قال حدثنا سفيان عن عوف عن أبي عثمان قال: سمعت سلمان يقول: أنا من روم هرمز. وبه قال حدثنا الحسن بن مدرك قال حدثنا يحيى بن حماد قال أخبرنا أبو عوانة عن عاصم الأحول عن أبي عثمان عن سلمان قال: فترة بين عيسى ومحمد صلى الله عليه وسلم 600 سنة. هنا إذن باب إسلام، وإلا فباب مضاف، إسلام مضاف إليه، باب إسلامي. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب اتيان اليهود النبي صلى الله عليه وسلم حين قدم المدينة هادوا صاروا يهودا. وأما قوله هدنا تبنا هائد تائب. وبه قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا قرة عن محمد عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لو آمن بي 10 من اليهود لآمن بي اليهود. وبه قال حدثنا أحمد أو محمد بن عبيد الله الغداني قال حدثنا حماد بن أسامة قال أخبرنا أبو عميس عن قيس بن مسلم عن طارق بن شهاب عن أبي موسى قال: دخل النبي صلى الله عليه وسلم المدينة وإذا أناس من اليهود يعظمون عاشوراء،
عاشوراء ويصومونه. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: نحن أحق بصومه، فأمر بصومه. وبه قال حدثني زياد بن أيوب قال حدثنا هشيم قال أخبرنا أبو بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال: لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة وجد اليهود يصومون عاشوراء، فسئلوا عن ذلك فقال: هذا هو اليوم الذي أظهر الله فيه موسى وبني إسرائيل على فرعون، ونحن نصومه تعظيما له. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: نحن أولى بموسى منكم. ثم أمر بصومه. وبه قال حدثنا عبدان قال حدثنا عبد الله عن يونس عن الزهري قال: أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن عبد الله بن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يسدل شعره، وكان المشركون يفرقون رؤوسهم، وكان أهل الكتاب يسدلون رؤوسهم، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يحب موافقة أهل الكتاب فيما لم يؤمر بشيء. ثم فرق النبي صلى الله عليه وسلم رأسه. وبه قال حدثني زياد بن أيوب قال حدثنا هشيم قال أخبرنا أبو بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال: هم أهل الكتاب جزأوه أجزاء، فآمنوا ببعضه وكفروا ببعضه. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب إتيان اليهود النبي صلى الله عليه وسلم حين قدم المدينة. ذكر ابن الحجر رحمه الله تعالى تحت هذا الباب أول من أتاه منهم أبو ياسر بن أخطب أخو حيي بن أخطب. هو سمع النبي صلى الله عليه وسلم، ثم أسلم، ثم رجع وقال لقومه: أطيعوني، هذا الرجل وهذا النبي كنا ننتظر. فأنكر وعصاه، فأنكره أخوه حيي بن أخطب. وقيل أول رجل الذي جاءه صلى الله عليه وسلم بعد قدوم المدينة هو ميمون بن يامين، وهو أيضا كان من رؤساء اليهود. هو جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم ثم تكلم معه، ثم أسلم ورجع إلى القوم، ثم قال لقومه وأشهد أنه صلى الله عليه وسلم رسول الله أمامهم بين أيديهم، لكنهم أيضا أبوا أن يصدقوا النبي صلى الله عليه وسلم. أنتم تعرفون قبائل اليهود كانوا ثلاث: بنو قينقاع، بنو نضير، وبنو قريظة. والقصة بنو قريظة، بنو نضير، بنو قينقاع في المغازي في المجلد الثاني أنتم قرأتم بالتفصيل. هذا كان عادة الإمام البخاري رحمه الله تعالى تحت الحديث، في أثناء الحديث تحت الباب هو يذكر آيات القرآن الذي إذا يجد الأحاديث المتعلقة بألفاظ القرآن. فمشى البخاري رحمه الله تعالى هنا أيضا على عادته في ذكر ألفاظ من القرآن مما يماثل الحديث. فقال: هادوا صاروا يهود. وأما قوله هدنا تبنا حائد تائب. الله تعالى يقول: ومن الذين هادوا سماعون للكذب. فمعناه هنا صاروا يهودا. وذكر
ابن حجر رحمه الله تعالى من الذين هادوا سماعون للكذب هو هنا معناه من الذين تهودوا فصاروا يهودا، اختاروا اليهودية. هدنا إليك، هدنا في معنى تبنى إليك. الآن هذا يهود هودا في معنى تاب يتوب، وهكذا رجع يرجع. فالحديث الذي ذكر خمسة أحاديث ذكرها البخاري رحمه الله تعالى تحت هذا الباب. الأول: لو آمن بي 10 من اليهود لآمن بي اليهود. 10 معينة من رؤسائهم، لكن لم يؤمنوا 10 من رؤسائهم. بهذا السبب لم يؤمنوا كلهم كل اليهود، جميع اليهود. إذا هم كانوا يؤمنون يعني بالنبي صلى الله عليه وسلم هم 10 متعينة، فهذا كان يثبت جميع اليهود هم كانوا يؤمنون بالنبي صلى الله عليه وسلم. وقل قوم يهود. لا يقال هذا لا فقط يعني 10 آمنوا بالنبي صلى الله عليه وسلم، بل أكثر من 10 أو أضعاف مضاعف من 10 هم آمنوا بالنبي صلى الله عليه وسلم، لكن لم يؤمنوا كلهم الجميع، لأن هنا المراد به كما أنا قلت في البداية 10 معينة، يعني 10 من رؤسائهم، 10 من رؤساء اليهود. لم يؤمنوا 10 من رؤساء اليهود، بل نعم 10 من عوام من اليهود آمنوا، لكن الخواص من رؤساء اليهود، علماء من علماء اليهود من الرهبانيين لم يؤمنوا. بهذا السبب لم يؤمنوا الجميع. هذا لو آمن به 10 من اليهود لآمن به اليهود. يعني كما في هذا الزمن، في زماننا الناس عوام هم يتبعون الأئمة العلماء، هكذا ذلك الوقت أيضا. إذا علماء اليهود هم كانوا يؤمنون بالنبي صلى الله عليه وسلم عند قدوم النبي صلى الله عليه وسلم أو بعد قدومه أو قبل قدومه صلى الله عليه وسلم المدينة، فجميع اليهود هم كانوا يؤمنون. تفهمون؟ نعم. ثم الحديث الثاني: إذا النبي صلى الله عليه الثاني والثالث، إذا النبي صلى الله عليه وسلم قدم المدينة فرأى النبي صلى الله عليه وسلم الناس يعظمون يوم عاشوراء. عاشوراء هو يعني اليوم العاشر من محرم أو اليوم التاسع من محرم أو ليلة العاشر من محرم. على كل حال النبي صلى الله عليه وسلم رأى هم كانوا يعظمون عاشوراء، فالنبي صلى الله عليه وسلم قال نحن أحق بصومه، فأمر النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه بصومه، فأمر بصومه. نحن أولى بموسى منكم، ثم أمر بصومه. النبي صلى الله عليه وسلم وافق اليهود هنا في صوم رمضان بسبب موسى عليه الصلاة والسلام، لأن الله تبارك وتعالى نجا موسى عليه الصلاة والسلام في هذا اليوم من ظلم فرعون، من جبر فرعون، والنبي كلهم أخوات. فالنبي صلى الله عليه وسلم قال نحن أولى بموسى منكم، أنا أولى بموسى منكم، أنا ومعي أمتي وأصحابي رضي الله عنهم أجمعين، يعني نحن كلنا أولى بموسى منكم. ثم أمر النبي صلى الله عليه وسلم الصوم، وأمر النبي صلى الله عليه وسلم الأمة
أن يصوموا عاشوراء. وهنا يعني النبي صلى الله عليه وسلم وافق اليهود بالصوم، وهكذا خالف أيضا، لأن النبي صلى الله عليه وسلم أمر وأراد أن يصوم يومين في العام القادم. يعني بهذا السبب قال العلماء في يوم 9 والعاشر أو 10 و11 المستحب، الصوم المستحب في يومين، يعني صوم عاشوراء يومين. وسبب الصوم ماذا؟ الله تبارك وتعالى نجا موسى عليه الصلاة والسلام من فرعون في هذا اليوم. ثم الحديث الرابع عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يسدل شعره ويسدل أيضا، كما ذكر العيني رحمه الله تعالى من سدل الثوب إذا أرخاه، وهو من باب نصر ينصر، وجاء أيضا من باب ضرب يضرب، يعني من ضرب يضرب أيضا، وهكذا من نصر ينصر أيضا، يسدل ويسدل كلاهما. يسدل شعره يعني يرخي شعره. وكان المشركون يفرقون رؤوسهم. النبي صلى الله عليه وسلم هنا كان يوافق اليهود، لأن أهل الكتاب هم كانوا يسدلون رؤوسهم، فالنبي صلى الله عليه وسلم إذا كان يسدل رؤوسهم. وكانوا النبي صلى الله عليه وسلم كان خالف المشركين، هنا كان يخالف المشركين، وخالف المشركين لأن المشركون كانوا يفرقون رؤوسهم. ولو في الأخير النبي صلى الله عليه وسلم اختار يعني دأب المشركين، واختار دعوة المشركين ليس بهذا السبب، هو خالف اليهود وكان يعني يحب دأب المشركين وحالة المشركين، كما في الحديث يحب ماذا؟ وكان النبي صلى الله عليه وسلم يحب موافقة أهل الكتاب فيما لم يؤمر فيه بالشيء. لكن في الأخير فرق النبي صلى الله عليه وسلم فرق. هذا هو بتخفيف الراء كما ذكره ابن حجر رحمه الله تعالى بفتح الفاء والراء الخفيفة. هذا كان عادة النبي صلى الله عليه وسلم في البداية، كان يسدل شعره، لكن في الأخير النبي صلى الله عليه وسلم كان يفرق رأسه. هذا كان عادة النبي صلى الله عليه وسلم إذا لم يجد يعني فيه شيء الله تبارك وتعالى لم يؤمر فيه في هذه السورة، النبي صلى الله عليه وسلم كان يوافق ويحب موافقة أهل الكتاب، لأنهم كانوا من أهل الشريعة، من أهل الدين. ثم الحديث الخامس عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: هم أهل الكتاب جزأوه أجزاء فآمنوا ببعضه وكفروا ببعضه، فآمنوا ببعضه وكفروا ببعضه. الحديث الخامس يقول يعني ابن حجر رحمه الله تعالى زاد الشميهين ماذا؟ الذي هو هم أهل الكتاب جزأوه أجزاء فآمنوا ببعضه وكفروا ببعضه، هذا هو مذكور يعني في القرآن: الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين. وتقريبا هذا هو يعني ذكر من العلامة العيني رحمه الله تعالى. وعلامة العيني رحمه الله تعالى ذكر قول ابن عباس رضي الله تعالى عنهما الذين يعني مذكور في هذا الكتاب هم أهل الكتاب الذين جزأوه، يعني الذي جزأوا القرآن. هذا تفسير ابن عباس رضي الله تعالى عنه: الذي جزأوا القرآن أجزاء جزءا فآمنوا ببعضه ببعض جزء من القرآن وكفروا ببعضه ببعض جزء
ماذا؟ القرآن. هذا التفسير التفسير الذي ذكر ابن عباس رضي الله تعالى عنهما في تحت الآية الذين جعلوا القرآن عضين. عضين في معنى أجزاء، عضين في معنى أجزاء كما ذكر العلامة العيني رحمه الله تعالى. وأنا أقول الذين جعلوا القرآن عزين هذا هو في القرآن هكذا، لكن فقط هم لا يجزئون القرآن، بل هم كانوا يجزئون كتبهم. التوراة هم كتموا بعض أحكام التوراة وأظهروا بعض أحكام التوراة، عملوا ببعض أحكام التوراة وتركوا وأنكروا ببعض أحكام التوراة، حتى هم غيروا أحكام الله تبارك وتعالى المذكورة في التوراة، وهكذا بدلوا أحكام الله تبارك وتعالى. وهذا كان دأب اليهود وشأن اليهود. نعم. باب إسلام سلمان الفارسي. وبه قال حدثني الحسن بن عمر بن شقيق قال حدثنا معتمر قال أبي قال وحدثنا أبو عثمان عن سلمان الفارسي أنه تداوله 17 من رب إلى رب. وبه قال حدثنا محمد بن يوسف البيكندي قال حدثنا سفيان عن عوف عن أبي عثمان قال سمعت سلمان يقول أنا من رام هرمز. وبه قال حدثني الحسن بن مدرك قال حدثنا يحيى بن حماد قال أخبرنا أبو عوانة عن عاصم الأحول عن أبي عثمان عن سلمان قال فطرت ما بين عيسى ومحمد صلى الله عليه وسلم 600 سنة. نعم. باب إسلام سلمان الفارسي رضي الله تعالى عنه. فيه الحديث أنه تداوله 17 من رب إلى رب. أنه تداول يتداول، انتقل من واحد إلى آخر، وأخذه هذا مرة وهذا مرة. الناس اشتروه ثم باعوه ثم اشتروه ثم باعوه، هكذا انتقل سلمان الفارسي رضي الله تعالى عنه من واحد إلى الآخر 17 كم سنة؟ 17 ما بين 13 إلى 19. بيع سلمان الفارسي رضي الله تعالى عنه 13 أو 14 أو 15 أو 16 هكذا إلى 19 من رب إلى رب، من سيد إلى سيد، ومن مالك إلى مالك. سلمان الفارسي رضي الله تعالى عنه عاش 250 سنة كما قال العيني رحمه الله تعالى. علامة عيني رحمه الله تعالى يقول هو كان يعمل في الخوص بيده فيأكل منه، عاش 250 سنة بلا خلاف. لكن بعده ذكر الأقوال الآخر أيضا، ويقول قيل 350 وقيل إنه أدرك وحي عيسى بن مريم عليهما السلام ومات بالمداين سنة 36. قصة سلمان الفارسي رضي الله تعالى عنه معروفة ومشهورة، وهذا هو معروف ومشهور بين العلماء وبين المسلمين. سلمان الفارسي لقبه مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم. سئل عن نسبه فقال أنا الأخير سلمان ابن الإسلام. هو هرب وفر من أبيه، هرب من أبيه لطلب الحق،
لحق براهب، ثم هكذا انتقل من راهب إلى راهب بعد وفاته حتى هو حصل العلوم بجماعة من جماعة الرهبانيين. والراهب الأخير قبل وفاته أخبر سلمان الفارسي رضي الله تعالى عنه أن يرتحل وأن يذهب وأن يهاجر إلى الحجاز، إلى أرض الحجاز، ودل الراهب على أن في الحجاز في مكة المكرمة يظهر ويبعث النبي المرسل، وأخبره بظهور نبي آخر الزمان صلى الله عليه وسلم، ثم أخبره وعلمه يعني العلامات الثلاث، علامات النبوة. فقصد سلمان الفارسي رضي الله تعالى عنه مع قوم من العرب، فغدروا به فباعوه في أثناء السفر، ثم اشتراه يهودي من بني قريظة فقدم به المدينة، فأقام هنا بالمدينة مدة طويلة حتى قدمها رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذا سلمان الفارسي رضي الله تعالى عنه في التاريخ، في السير، القصة طويلة، قصة إسلام سلمان الفارسي رضي الله تعالى عنه طالع هنا. إذا سمع سلمان الفارسي رضي الله تعالى عنه فأتاه بصدقة، وهذا كان أول علامة، يعني جاء للامتحان هو نبي مرسل أو لا كما أخبره الراهب. هو أول يوم جاء بصدقة، فالنبي صلى الله عليه وسلم لم يأكلها ووزع وقسم بين الفقراء وبين أصحاب الصفة، طلاب الصفة. ثم في اليوم الثاني جاء سلمان الفارسي رضي الله تعالى عنه بالهدية، أتى بهدية، فالنبي صلى الله عليه وسلم قبلها وأكل منها وأطعم أصحابه رضي الله عنهم أجمعين أيضا. وهذا كان يعني العلامة الثانية، وقبل وأكل من الهدية. ثم رأى خاتم النبوة، سلمان الفارسي رضي الله تعالى عنه رأى خاتم النبوة كما يعني دل عليه الراهب. وكان الراهب يعني يعرف ويعلم هذا. لماذا؟ لأن في كتب السماوية الجميع التي أنزلت قبله، والله تبارك وتعالى أنزل قبل بعثة النبي صلى الله عليه وسلم، يعني من البداية من آدم عليه الصلاة والسلام إلى عيسى عليه الصلاة والسلام، أوصاف النبي صلى الله عليه وسلم كانت موجودة فيه. وبهذا السبب وصف له هذه العلامات الثلاث للنبي صلى الله عليه وسلم. فالنبي صلى الله عليه وسلم أجلسه بين يديه وحدثه وتكلم معه بشأنه وسأل عن أحواله، من أين إلى أين، كيف، وغير ذلك. فأسلم سلمان الفارسي رضي الله تعالى عنه وصار من علماء الصحابة ومن زهادهم. هذا هو يعني قصة سلمان الفارسي رضي الله تعالى عنه. في الرواية رام هرمز، أنا من رام هرمز، هي بلدة من بلاد فارس. هذا هو قريب يعني هو في العراق أو قريب من العراق. وقال ابن حجر رحمه الله تعالى: مدينة معروفة بأرض فارس بقرب عراق العرب. ويقول ابن حجر رحمه الله تعالى: إمام أحمد رحمه الله تعالى ذكر رواية ابن عباس، حديث ابن عباس رضي الله تعالى عنه، أن سلمان كان من أصبهان.
ثم قال ابن حجر يمكن الجمع باعتبارين. وهنا في الهامش أيضا يعني ذكر المحشي رحمه الله تعالى، أنا من رام هرمز طالع الهامش. ثم الحديث الأخير قال أخبرنا أبو عبانة عن عاصم الأحول عن أبي عثمان عن سلمان قال فترة بين عيسى ومحمد 600 سنة. 600 سنة فترة. قال ابن حجر رحمه الله تعالى المراد بالفترة المدة التي لا يبعث فيها رسول من الله. الفترة المراد بالفترة الفترة المدة التي لا يبعث فيها رسول من الله. والأحاديث الذي مذكور في هذا الباب، باب إسلام سلمان الفارسي رضي الله تعالى عنه، في يعني الحديث هنا ذكر ذكر العلامة العيني رحمه الله تعالى بعد حديث الأول كأنه تداوله 11 من رب إلى رب، قال ليس فيه شيء يدل على الترجمة إلا أن يقال إن تداوله هذا العدد من 1 إلى 1 إنما كان لطلب الإسلام. إذا نقول هكذا في التداول الانتقال من العدد من 1 إلى 1 يعني الذي 11 الذي مذكور في الحديث، وهذا كان لطلب الإسلام. في هذه السورة تحصل المطابقة بين الباب والحديث. وهكذا بعد حديث الثالث فترة بين عيسى ومحمد 600 سنة، يقول العيني رحمه الله هذا لا تعلق له بالترجمة، وكذلك الذي قبله يعني الحديث الذي قبله مضى، وإنما ذكرهما اتفاقا لكونهما يتعلقان به. ثم يعني ذكر يعني قول الكرماني رحمه الله تعالى الذي هو ذكر تحت الحديث الأول يتعلق هذا الحديث بإسلامه، يعني أنه أسلم بعد تداول 11 ربا وبعد هجرته عن وطنه وبعد عيشه مدة طويلة. هذا يعني الحمد لله نحن ختمنا البخاري المجلد الأول من البخاري، ثم إن شاء الله غدا آخر الحديث نحن نقرأ ونحن ندرس وأستاذ عصر الدين هو يدرس إن شاء الله، ثم هنا إن شاء الله نحن ندعو في الحفلة، فلله الحمد والمنة في الآخرة والأولى. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله، اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد كل الحمد على التمام وأنت المسؤول حسن الختام. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. غدا إن شاء الله نحن نجتمع هنا، ثم نحن ندعو الله تبارك وتعالى اللهم تقبل منا جهودنا، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, मज़ीद वीडियो के लिए सौत सुन्नह चैनल को सब्सक्राइब करें और